سلام سلام، معاكم هبه. اليوم جبت لكم idée كيفاش ديروا une salade للضياف وتجي بزاف شابه، تجي بزاف présentable، تعمر العين، وثاني تنجموا ديروها في هذا رمضان يكون عندكم عرضه للضياف ولا. donc هنايا غادي نسحقوا روز كنت غليته في الماء والملح ودرت معاه ورقة تاع رند. كما راكم تشوفوا ما طيبتهش بزاف، راه ماشي معجن، راهي كل حبه وحدها. غادي نزيد عليه زوج مغارف كبار ولا ثلاثة معمرين مليح تاع la mayonnaise كنت خدمتها في الدار. نزيد عليها thon، ما نبغيش thon بزاف، ما نبغيش نكثر، درت شوية وخليت شوية نديكوري بها من بعد. زدت معاها ال maïs وغادي نزيد la vinaigrette اللي خدمتها انا في الدار ونخلط كلش مع بعض. هذا ما نبغي ندير معاه، ما نبغيش ندير معاه الخضرة الاخرى parce que نبغي نديكوري بها وحدها. donc غادي نخلط، راكم تشوفوا باللي ما راهش معجن، راه كل حبه وحدها. هنايا لازم ما تغلوش بزاف. نروحو دروك نجيبو طبسي اللي غادي نحطو فيه. حطيت انا هذا cerceau تاع la génoise هو اللي غادي ندير به الروز. غادي نفرغ كاع الروز اللي عندي نحطه في الوسط وغادي نبدا نخدم فيه هكا بالمغرف، نبدا نكرازي فيه مليح بالمغرف باش من بعد يجيني la forme مليحة. ولازم نتاكد بلي هذاك ال cerceau راه في النص تاع الطبسي باش ما يجينيش من بعد عوج. donc كيما قلت لكم غادي نقعد هكا نزير على هذاك الروز مليح مليح حتى نشوفه شد روحه ودالي la forme. كي نكمل ونكونفيرمي بلي c'est bon راه شد روحه، نقلع هذاك cerceau ونبدا نحط في الخضرة اللي عندي. حطيت شوية تاع كرومب violet مرابي، حطيت شوية تاع بطاطا، زدت زروديه. هنايا البطاطا والزروديه طيبتهم في الحريره، ما طيبتهمش وحدهم، mais ما طيبتهمش بزاف باش ما يتحرحروليش ويقعدوا شادين رواحهم، منها يطيبوا منها يجوني بنان ب les épices تاع الحريره. درت ثاني شوية تاع لوبيا كنت فورتها وشللتها بالماء بارد باش toujours تغاردي لي la couleur وما تكحالش. زدت شوية اناناس، وهنايا الخضرة ولا la garniture كيما تبغوا، كل وحده شي تبغي تحط وكل وحده شي يكون كاين عندها، وتبدو تستفوا فيهم حتى تكملوا كاع le tour تاع هذاك الروز. زدت ثاني هنا شوية تاع ال maïs voilà، وغادي نزيد نعاود نحط ثاني الكرومب هكا دورو كاع على هذاك الروز، حطوا كاع اللي يكون عندكم باش هكا يجيكم شباب ويجيكم présentable. دروك من الفوق غادي نديكوري décor simple، درت شوية تاع les cornichons، غادي نزيد في الوسط نحط هذاك ال thon اللي قلت لكم خليته باش نديكوري به في la fin، زدته هو في الوسط. ودروك غادي ندير la vinaigrette، ما ننسوهاش نديرها parce que الخضرة هنايا حطيتها كاع بلا vinaigrette، حطيتها هكاك حتى كي نبغي نحط الطبسي تاعي ندير la vinaigrette باش الخضرة تاعي ما تدبالش. voilà هذه هي l'idée تاع اليوم، نتمنى تعجبكم، وما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، بقاو على خير.